ولكن بدعوتكم اخوتي المغاربة تضامنتوا معايا. انا بصراحة ما كذبتش عليكم، مابقيتش نبغي نصور راسي، وليت نبغي نصور فيديو كتكتبوا لي ضعفيتي ضعفيتي. علاش تعقدت بهذه القضية ضعفيتي؟ شوف راسي علاش ضعفيت، علاش غادي كنضعف. المغاربة كلهم كنضحك معاهم، كانوا كيفوتوا لي في كومونتيرات، واخا ايجابية واخا سلبيه. هذا الشيء في هذه الحالة ياك، شتي الصحة ديالي كدوب ياك. شو استفدت يا صاحبي؟ انا بغيت نعرف شنو استفدت، اللي بغيت نعرف. ها انت درتي فيا الشر، درتي فيا بزاف د الحوايج ماشي ديال المسلمين. تلاقيت مع الاصدقاء ديالي، قالوا لي اخي الشينوي تعالى، عرضوا علي الخمر، لكن ماشي هو الحل. باش انا نتعرض الطريق ديال الشيطان باش نداوى، انا خصني نتعرض الطريق ديال الله عز وجل. هو الوزن ديالي كيطيح، تسخسيخه تسخسيخه، والوزن ديالي كيطيح من هادشي كامل. غنشوف الطبيب ان شاء الله، نشوف ردة الفعل. نفس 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 نفس. انا حاجة اللي مأثره عليا خوتي المغاربة هو الوزن ديالي كيطيح، تسخسخ. هذا الشيء في هذه الحالة ياك، شتي الصحة ديالي كدوب ياك. شو استفدت يا صاحبي؟ انا بغيت نعرف شنو استفدت، اللي بغيت نعرف. ها انت درتي فيا الشر، درتي فيا بزاف د الحوايج ماشي ديال المسلمين، ولكن شنو استفدت؟ انت كتشوف اللي كتعذب، كتشوف الصحة اللي جبتيها ليا، هذيك الصحة اللي كنتي حاضني عليها انت اللي جبتيها. ولكن بدعوة المغاربة وبجاه الله عز وجل كنتمنى خوتي المغاربة الدعاء ديالكم، ما باغي حتى.